السلام عليكم وأهلا بكم في حلقة جديدة. حلقتنا النهاردة هتتكلم عن أسر النعام. أول حاجة لازم نفرق بين أسر النعام البياض وأسر النعام البشاير. تاني حاجة نتكلم عن أعمار الأسر البياض وأعمار الأسر البشاير، والأسرة بيبقى عددها كام وبتحتاج مساحة قد إيه. وبرضه هنتكلم عن دراسة جدوى مبسطة عن الموضوع. ويلا مطولش عليكم في المقدمة ويلا ندخل في الموضوع. أول حاجة إيه هي أسرة النعام؟ أسرة النعام بتبقى عبارة عن ذكر واتنين إناث. بيكون الفرق بين الأسرة البشاير والأسرة البياض في الأعمار وفي الإنتاج بتاعهم. طيب بالنسبة لأعمار الأسرة البشاير، أعمار الأسرة البشاير بيكون الإناث مش أقل من سنة ونص فيما فوق، وبيكون الذكر مش أقل من سنتين ونص فيما فوق، يعني بيكون أكبر من الأنثى أو الإناث بسنة على الأقل. طيب ده للأسرة البشاير. أما بالنسبة للأسرة البياض، الأسرة البياض بتكون الإناث مش أقل من سنتين، وبيكون الذكر مش أقل من 3 سنين، وبتكون بتبيض وبتكون منتجة وبتاخدها مع الضمان من البائع. ولازم ناخد بالنا جدا يا جماعة من موضوع الضمان ده، وبالذات في الأسر البياض، لأن للأسف في تجار في السوق بيشتروا أسر البياض وبيتم بيعها للمبتدئ على إنها شغالة، وللأسف هو التاجر نفسه مش بيبقى عارف إذا كان شغالة ولا لأ. لأن ببساطة عشان تضمن أسرة لازم تبيض عندك في المزرعة ويتم إنتاج منها الكتاكيت، وده مش بيتم في بعض الحالات. وده عشان التاجر أو صاحب المزرعة بيبقى عايز يبيع بسرعة، وده بيبقى عشان برضو المكسب السريع، وهو ما عندوش الوقت إن هو يجرب الأسرة دي عنده ويشوف إنتاجها ويشوف البيض مخصب ولا لأ. والسؤال هو بنضمن إزاي الأسرة اللي هنشتريها؟ الأسرة اللي هنشتريها بنضمنها بحاجتين. أول حاجة وإنك تكون شاري من واحد أمين ومشهور بكده، ويكون حد ثقة اتعامل معاه قبل كده. حاجة تانية إنك تشتغل في الأسر البشاير، واللي هي بتكون لسه أصلا ما بضتش، أو اللي هي هتكون لسه على وش بيض، وطبعا بيكون سعرها أقل من الأسر البياض. طيب وبالنسبة لأسعار الأسر البشاير بتبقى إيه؟ أسعار الأسر البشاير بتبقى من 30,000 لحد 50,000، وده بيبقى على حسب عمر الأسرة وصحتها وارتفاعاتها. ده كله بيأثر على أسعار الأسرة. طيب لازم ناخد بالنا كويس جدا من موضوع الأعمار ده، لأن حضرتك كمبتدئ ممكن ما تبقاش عارف عمر النعامة دي قد إيه بالظبط، وبالتالي وأنت بتشتري ممكن تدفع مبالغ أكبر في أعمار أقل. طيب نتفادى الموضوع ده إزاي؟ نتفاداه بإن إحنا وأنت رايح تشتري تاخد معاك حد ذو خبرة سابقة في الموضوع ده، وبالتالي تبقى عارفين الأعمار بالظبط ومحدش يديك أعمار أقل بأسعار أكتر وهكذا. يبقى احنا دلوقتي عرفنا إن أفضل حاجة نجيبها هي الأسر البشاير. طيب ندخل على دراسة جدوى لتربية أسر بشاير. أول حاجة قلنا قبل كده إن الأسر البشاير بتبقى الذكر مش أقل من سنتين ونص، والإناث مش بتبقى أقل من سنة ونص. طيب الذكر سنتين ونص واتنين أنثى سنة ونص بيبقى في حدود 50,000، مع العلم إن الأعمار مظبوطة تماما، ونحط 100 خط تحت كلمة مظبوطة تماما. هنجيب الأسرة دي في قبل الموسم بحوالي 6 شهور. طيب ليه؟ لأن لازم تاخد على المكان الجديد بتاعها، ما ينفعش ننقلها قبل الموسم بالظبط. تمام، يبقى احنا قلنا أسرة النعام ب50,000، ومتوسط أكل النعام في سنة ونص اللي هي عبارة عن 6 شهور قبل الموسم وسنة الموسم نفسها، يبقى 3 نعامات في 2 كيلو، اللي هو متوسط أكل النعامة في اليوم، النعامة الواحدة، يبقى 6 كيلو يوميا. ال6 كيلو يوميا في سعر 10 جنيه للكيلو، يبقى 60 جنيه في اليوم. 60 جنيه في 30 يوم يبقى 1800 جنيه في الشهر. 1800 جنيه في 18 شهر اللي هما السنة ونص بتوع ال6 شهور قبل الموسم وسنة الموسم، يبقى 32,400 جنيه. يبقى هتاكل ب32,400 جنيه
خلال السنة تمام. ونضيف 1000 جنيه تكاليف ثابتة شهريا أيا كانت ايه هي. يبقى ال1000 في ال18 شهر يبقى 18000 جنيه تكلفة ثابتة للفترة دي. يبقى كده إجمالي التكاليف اللي هي ال50000 سعر الأسرة، وال32 ألف اللي هي بتاعة تكاليف الأكل، وال18 ألف اللي هي التكلفة الثابتة، يبقى 100 ألف جنيه تكاليف. طيب ندخل بقى على إنتاج البيض بتاعهم، اللي هو 2 نعامة في متوسط 60 بيضة للنعامة الواحدة، يبقى 120 بيضة من النعامتين. وده طبعا بيبقى بالنسبة لأول موسم، لأن أول موسم بيبقى الإنتاج فيه ضعيف شوية. متوسط إنتاج الكتاكيت من البيض ده نسبة حوالي 65%، يعني 80 كتكوت من 120 بيضة. سعر الكتكوت الواحد بيبقى 2500 جنيه، في 80 كتكوت اللي عندنا يبقى 200 ألف جنيه من إنتاجية الكتاكيت. يبقى صافي الربح خلال الفترة دي هي 200 ألف جنيه اللي أخدناهم من الكتاكيت، ناقص 100 ألف جنيه اللي هي التكاليف، يبقى 100 ألف جنيه صافي ربح من الكتاكيت بس. تمام. بقى عندك دلوقتي سعر أسرة النعام اللي عندك بقت بياضة ومضمونة ومجربة. تمام. بقت سعرها في حدود 100 ألف جنيه. يبقى انت كده مكسب الأسرة عندك 50 ألف جنيه، اللي هي 100 ألف بقت عندك ب100 ألف، ناقص ال50 ألف اللي انت اشتريتها بيهم، يبقى انت كده كسبت 50 ألف فرق سعر الأسرة نفسها، لأنك دلوقتي بقت عندك بياض ما بقتش اسمها بشاير. يبقى الربح كده 100 ألف اللي أخدناها من الكتاكيت وال50 ألف فرق سعر الأسرة، يبقى انت أخدت 150 ألف جنيه خلال الموسم. مع ملاحظة إن الموسم التاني بيبقى إنتاج النعامة الواحدة حوالي 100 بيضة، بجانب إن الموسم بيكون سنة واحدة مش 18 شهر زي الموسم الأول، زي ما كان 6 شهور قبل الموسم و12 شهر لما بتوع الموسم نفسه. والإنتاج هيبقى للنعامة الواحدة 100 بيضة بدل ما كان 60 بيضة. يبقى إنتاج بيض الأسرة 2 نعامة في 100 بيضة، يبقى عندك 200 بيضة. يبقى متوسط إنتاج البيض 200 بيضة في 65% زي ما قلنا، يبقى 130 كتكوت. يبقى 130 كتكوت في 2500 جنيه سعر الكتكوت الواحد، يبقى معاك 325 ألف جنيه. طيب هنشيل تاني تكاليف السنة بس اللي هي 12 شهر مش 18 شهر، يبقى 12 شهر في 1800 جنيه اللي هي تكاليف الشهر كنا حاسبينها من شوية، يبقى 12 شهر في 1800 جنيه تكلفة الشهر كأكل بس، يبقى 21600 جنيه تكاليف الأكل لل12 شهر. طيب وقلنا كان عندنا تكاليف ثابتة للشهر الواحد 1000 في 12 شهر، يبقى 12000 تكاليف ثابتة. يبقى إجمالي التكاليف 21600 زائد 12000، يبقى 33600 جنيه. يبقى صافي الربح 325000 ناقص 33600، يبقى 291400 جنيه خلال الموسم التاني. يبقى 291000 على 12 ب24250 جنيه للشهر. مع ملاحظة إن ممكن إنك تضاعف الربح ده بمضاعفة عدد الأسر، وبرضه ممكن تزيد التكاليف الثابتة دي من شخص للتاني، بس صافي الربح مغطي أي زيادة في التكاليف الثابتة. ونحب ننوه ونحذر جامد جدا من إنك تبدأ المشروع ده وإنت مش عارف إيه الصعوبات أو إيه المشاكل اللي ممكن تواجهك وإزاي تحلها أو إزاي تتفاداها. فده إن شاء الله هيكون موضوع حلقتنا الجاية بإذن الله، عشان إحنا مرضناش نطول عليكم مدة الفيديو ده أطول من كده. وبكده دي تكون نهاية حلقتنا للنهاردة. أتمنى أكون قدرت أفيدكم. لو عندك أي استفسارات حول الموضوع تقدر تسيبها لنا في الكومنتات. متنساش لو استفدت تحط لايك، تشترك في القناة، تفعل زر الجرس عشان يوصلك الفيديوهات الجديدة أول بأول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.